عليكم. اليوم بنسوي سلايم مع ولد خالتي سيف. وقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب. يلا خلينا نبدأ. الحين يبينا طاسة طعم غاسلة طارت نبدأ نقول الأشياء الأساسية اللي نحتاجها. نختار شيء عشان نزين السلايم. هذا اللي حق الزينة مال السلايم مالي. زينة حق السلايمي. أنا بحط الزينة. بنحط البرسيل على ايدنا عشان نمسك السلايم. بس نزيني والحين خلصنا نحط السلايم في الكونتينر. لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب. باي. أشوفكم باكر.